رتل معي آياته واسمع إلى صفحاته وتعال نرتشف الضياء ونعيش في نفحاته. رتل معي آياته واسمع إلى صفحاته وتعال نرتشف الضياء ونعيش في نفحاته. خذوا مشافهة كما نطق النبي وكما جودوا يقينك كلما جودته بصفاته. رتل معي آياتي واسمع إلى صفاته وتعال نرتشف الضياء ونعيش فيه. الله جل جلاله قد أفرد العليا له. رتل معي ما قاله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قدس معي كراماته. الله جل جلاله قد أفرد العليا له. رتل معي ما قاله. الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وأنفقوا الأرحام وأقروا باليسير. رتل معي آياتي واسمع إلى صفحاته وتعال نرتشف الضياء ونعيش في نفحاته. عزم بذكرك أجرنا يا رب واغفر وزرنا واجعل كتابك ذخرنا وضياءنا هالاته. عزم بذكرك أجرنا يا رب واغفر وزرنا واجعل كتابك ذخرنا وضياءنا هالاته. رتل معي آياته واسمع إلى صفحاته وتعال نرتشف الضياء ونعيش في نفحاته. رتل معي آياته رتل معي آياته رتل معي آياته. قدس معي كراماته. رتل معي آياتي واسمع إلى صفحاته وتعال نرتشف الضياء ونعيش في نفحاته. عزم بذكرك أجرنا يا رب واغفر وزرنا واجعل كتابك ذخرنا وضياءنا هالاته. عزم بذكرك أجرنا يا رب واغفر وزرنا واجعل كتابك ذخرنا وضياءنا هالاته. رتل معي آياته واسمع إلى صفحاته وتعال نرتشف الضياء ونعيش في نفحاته. رتل معي مولانا مبارك بارك الله لي ولكم. آياته رتل معي آياته